السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الدراري في هذا الفيديو جديد. المهم الا كنتي اول مرة كتشوف فيها خير الانيق هذه القناه، ما تنساش تابونا في القناة وتفعل زر الجرس باش دائما يوصلك الجديد. الموضوع ديال اليوم الخوت غادي نهضروا كما هضرنا سابقا على les déodorants ولا les sticks اللي كنت دويت لكم عليهم من قبل، اللي هما ديال Old Spice، اللي ما عنده حتى شي تاثير على الصحه، ويعني كيخلو 48 ساعة وانت ناشط ناضي كناضي، تلعب الرياضه، تخرج تدخل، ما كاين لا تعرق لا حتى شي حاجه، ما كيحبسوش المسامات. المهم بزاف ديال الامور، ما كيخلوش les taches في الحوايج من هما. ولكن قالوا لي شي ناس لقينا بزاف ديال الانواع. المهم الخوت بفضل الله سبحانه وتعالى راه موفر لكم انواع زوينين، واحد ستة انواع ولا سبعه، منهم Capitaine، منهم White Water. المهم بزاف، المهم شي ستة ديال les articles راه موجدوا لكم الخوت، و باش يعني يخلوك تبان في صوره زوينة خيل انيق و ما تحرج قدام حتى شي واحد، واللي دزتي حداه شم فيك ريحه ناضيه. هادو قضاء على يعني باش يخلو ريحه زوينه. هذه la signature، هادشي اللي كاين الخوت. ما تنساوش كما قلت لكم راه متوفرين، والتوصيل لجميع المدن. اللي بغاهم يتواصل معنا على 06 68 36 34. هادشي اللي كاين الخوت، توصيل جميع المدن. ما تنساش تبارطاجي هذا الفيديو اخي الانيق مع صحابك، مع عشرانك، مع خوتك، مع كلشي، مع العائلة ديالك. دير واحد تعليق زوين ودير واحد like. دمتم في امان الله وحفظه، مع السلامه.